هلو هلو يا حلوين، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ونبلش نهار السبت. من الصبح قعدت الساعة 8. أول شي بلشت بالوجبات مال هدوم، لأن كانت عندي كلش متراكمة مال 3 أيام، لأن غسالتي كان بيها خلل. وهنا غسلت السطح لأن ما أقدر أشر الهدوم إذا مو السطح مغسول. هنا بدربي مسحت الدراج، لمعته كل زين وترست منظفات همينة. وبعدين طلعت على الطرمة مالتي، جلفتها جلفة زينة، غسلتها، غسلت الجام. مثل ما نقول نريد تنظيفة الشتاء تكون من الألف للياء. لمعتها كل زين مثل ما تشوفون، غسلت الجام كل زين، وورا ما نشف بعدين قعدت لمعته كله. حبايب قلبي حتى السيراميك لمعته كله داير مدايره على مود يكون منظره كلش حلو ورونقه يظل يجنن. هنا هاي لقطة السعادة الكل تحبها اللي هي شلال أم تموري، وكلش نعرف همينة بهذا الاسم شلال أم تموري. هنا مثل ما تشوفون لمعت الزجاج، حتى الشارع غسلته، سلة النفايات، كل شي صار تمام عندي. بعدين دخلت للبيت، صعدت شريت وجبتين من الهدوم، وبعدين سويت ريوق سريع أنا وأنمار، وبلشت بباقي البيت. هنا حبايب قلبي نظفت الاستقبال، نزلت البردات هي ومال غرفة، غسلتهن غسلة زينة ونشفتهن، وانتظرت الولد وابو تمار اجوي ذبوهن للوندري. بلشت بغرف الولد، هنا نظفتهن كل زين وعلقت لهم البردات مالتهم النظيفة والمكوية بالغسالة، وهذا صار شكل النهائي مال غرف، ورتبتهن ترتيب يجنن. وهنا غرفتي بقت بس البردات هي والهول، إن شاء الله أعلقها، وبعدها اليومين إن شاء الله أكمل الفرش. وهنا شوفوا السطح هنا مليان هدوم. إذا وصلتوا لنهاية هذا الفيديو أو الفلوج أريد دعمكم لقناتي حبايب قلبي. مع السلامة عيوني انتو.